نحربينيا حزب إرترا أو وشتن عالمن مسفتوتو تقالست حزبتات عالم يوحنا عمت نزا عزيز تحلت المعراق أبز تفلالي خبابيتات عينتاوي مساندوتات نزو الدون ملغتات يوحنا نزل أخو فتوتن لحول مسقانا بقيا مخطى حرنتاو قلسن مسواتن 5 عمتات رايزي كونه أبزن زحلفا 35 عمتات أنصار زتفلاليه تصابعون شرحتاتن متقعتن عم بكل خالص تغفل مسوعتي مستمر لمعتاو تقادلو دمير كهرئن كله عمت ذكر بعال ملكئي قعزون قسقاسن طلقو هاقراوي هنسد ولدوتاتي ناصنتن لعلاونتن وهدتن كبر مريتن بزلاقنت ناسا سنزم عبل مسرح سلازغانا تمال أبين يرنا لومي أبين لنا نمسعخنا بلنا مس نفسنا نتحطاتلو أقاطامي قسقاسنا بوضعونت لاقمقمنا كابتا مكروتاتنا نتمهرنا أدمعنت رحنا خنا ورسس زدرخي حبنن كبرن حزب إرتران سمعتاتون هاقراو ويزبيتاو خنتاتنا معباليون كابتي بعلنان حزب عالمين حقو نبلو رتعاوي أهقراوي سرعاتن زوباوي مكببارن رقعاتن متحققازن رهوان تمراتن شركنت تنسلو سلزي رئي علماون زوباون مقانو بودعاو موكسيتاتن تزامادنتن كنفلطون كردون قبو عمامي نخبركمن مسفلينتون ردو مدرخاو ميزان أمريكان أبناء 34 ناصنة قاطامي داقماي مملاس ترامب نابس عدا غزا كمتوي نباب حدا معدو مبقسي بوليسيتاتون أكيايدون زغطفو أسراتن بأقام أمارن عطب إيو غزان زدليو مخانو تغيسا نيره مقامقامي موكسيتات سرعكا مرتعطاتنا وهلالكا أمسرحكا من باب كم قطعي أب محازقن تترئيو كبيدن زتحلالخن سلازخانة هو مدمدم تاتات كاب مهاب زيادة تعقد سزحتتي نؤوج جرحو ماغا ترامبن ترقمون نمدهساس مفلفل رسات سريكا هابتي اندسترياو وصيد تكنولوجياو صبللتنت وتهدراو حيلي كل صلوا وزته أمقان تاريخاو مصاصا أمريكا أورا أمو الزحل كويناتن نايز حالفه انكو قطراو موال اندران سكوعكا مسائي أمتاتو نمفلات وين مردا واناوي أقدا سنة الله أب قطبا أب بحرياو تقاتات بعلو غلو اندسترياو النتن ممسراحن دل باخبرن توسيدنا أبا خاني باجتاو زروت تخطاتلتم محدارات واشنطن أبرئس زو أهل العداتات بسسع قنيت عبل القبت أقاط عميتات تاريخ بزفتر اللهم عدل زتغلو قطباون مالاون هايمنا وعبللا مزميزوم كمناتنا حنقولن مهزنتن يلن كالوت قادح طرعيهم زخولو دعينتو أقول بهيل حزوم نتحط تخفالو قلبتن ساعتن أهلاخنتن كالوت كمزمزوم انتي أورا أبدحر مختام زحول كوينات زعبلله سنة حساب ساقم زخطلو استراتيجياو قطباو مزبال قليل نبرن عامي زتقسكو زغالب زنبره عدا 30 تريليون واشنطن لومي
ናብ 4 ትሪልዮን يعرق ምህላው ቀሊል ምስክር ትራምፕ ነቲ ሓደጋን ምንቁልቋልን ምእማኑ ኣወንታዊ ክበሃል ዝከኣል እኳ እንተኾነ መፈወሲ ኢሉ ዝኽተሎ ዘሎ ስጉምትታት ወፃኢታት ምፅልፃል ዝሳገመ ኢንዱስትሪታትን ወፍርን ምስሓብን ምምላስን ምጥያስን ቀረጽ ምዕባይ ዘቤታዊ ግብሪ ምንካይ ምግባት ዘይርከብ ማዕድናት ሓይሊ ምውጥዋጥን ምህዳድን ጽዑቕ ወፍርን ዘመተን ውን ኣብ ዲፕሎማስን ፕሮፓጋንዳን